الكثير والكثير. ومرة أخرى كنشكر السي الشعراوي على أسئلته، وكذلك السي محمد على المجهودات اللي كيدير مع الجمعية. وهاد الناس راه شفتهم المعاناة ديالهم في الفتح ديال هذا المسجد، وكنتمنى ان العنصريه تمد لهم يد المساعده وتعاون ماديا ومعنويا باش يكملوا الامور ديالهم. بارك الله فيك. غادي نستغل الكلمه السي محمد الوحيمي الى قبل عليا السيد الشرقاوي. في الحقيقه كنا غادي انا شخصيا باش توقف معنا في البناء ديال المسجد، ولكن قدر الله ما قدر، ما غاديش نكثروا عليه الوفاه ديال هذا الاخ هذا. ولينا الله يجازيك بخير توقف معنا باش نرحلوا للجثمان ديالو ان شاء الله. وما ياخذ فيما يخص الترميم ديال المسجد نصبروا عليه ماشي مشكل. بارك الله فيك. بارك الله فيك. سميتو قبل الختام نغتنم هذه الفرصه هذه سي محمد بالنسبه للترحيل ديال الجثمان. نحن راه علمنا السيده اللي كانت حاضره معنا هذا الصباح، ولكن خاصنا في اول ساعه يعني نهار الاثنين الصباح نتوصلوا بالوثائق. يعني المصلحه الاجتماعيه والقنصليه هي راه الاشاره بداو يشتغلوا ديجا. بارك الله فيك. جزاك الله عنا خير الجزاء. بارك الوالدين. كنشكروا الجميع، وسي محمد كنشكروك السي محمد الغيدوني، السي الشرقاوي، السي محمد وحيمي، ماريو، الاخ سي محمد، الاخت ساره، الحضور، الاخوان جميعا، الاخوات، بارك الله فيكم. وان شاء الله نزيدوا في التواصل وفي العمل ان شاء الله، حتى ان شاء الله نفتح المسجد الجديد ونكونوا جميعا تما ان شاء الله. يختم لنا الامام ديالنا ان شاء الله بالدعاء، وبعد ذلك ان شاء الله نصلي. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واصلي واسلم على نبينا الكريم صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم يا رب اجمع جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا تفرقا سالما من الشر معصوما. اللهم اجرنا من النار بعفوك وادخلنا الجنه برحمتك. الاخوان الكرام الذين زارونا في المسجد المبارك، الاخ السيد الشرقاوي، السيد محمد الغيدوني، والاخوان الذين اعرف اسمائهم، اسال الله تعالى ان يبارك فيهم جميعا. اللهم يا رب بارك في الاخوات كذلك جميعا. نسال الله عز وجل ان يعشر خطواتهم. اللهم يا رب اجعل لهم بكل خطوه بألف درجه. اللهم يا رب كما زارنا في هذا المسجد، اسال الله تعالى ان يزورهم ملائكة الكرام في هذا اليوم المبارك. أسأل الله تعالى أن يبارك فيهم وفي أحوالهم وفي كل حركاتهم وسكناتهم. اللهم يا رب كن معهم بتأييدك، وكن معهم بنصرتك، وكن معهم بمعونتك. اللهم يا رب كن لهم وليا ونصيرا ومعين وظهيرا. اللهم يا رب بارك فيهم وبارك في أعمارهم وبارك في كل حركاتهم وسكناتهم يا أرحم الراحمين العالمين. أسأل الله تعالى أن يجمع شملنا وأن يخاونا وأن يتوينا وأن يؤلف ذات بيننا ويجعل إخوان على سرور متقابلين. اللهم يا رب كما الإخوان الذين أتونا لقضاء حوائجنا، أسأل الله تعالى أن يقضي حوائجهم دنيا وأخرى. اللهم يا ربي احفظهم بما حفظت به الذكر الحكيم. اللهم يا رب كن معهم ولا تكن عليهم، واكفهم شر الاسرار وكيد الفجار يا عزيز يا غفار. لا ننسى سلطتنا المغربيه، يعني اول اميرنا وقائدنا سيدي محمد السادس، الله عز وجل ان ينصره نصرا عزيزا مؤزرا. اللهم يا رب ايده بتاييدك، اللهم يا رب انصره بنصرتك، اللهم يا رب اعينه بمعونتك، اللهم يا رب شافه بشفائك، اللهم يا رب خذ باسه، اللهم يا رب كن له وليا ونصيرا ومعينا وظهيرا. اللهم يا رب انصر ولي عهده المحبوب، اللهم يا رب انبته نباتا حسنا. اللهم يا رب اغفر لابيه السيد محمد حسن الثاني والسيد محمد الخامس، الله عز وجل ان يوسع لهم في ضريحهم. اللهم يا رب نور قبورهم، اللهم يا رب انزل عليهم شعائر المغفره والرضوان. اللهم يا رب يمن كتابهم ويسر حسابهم وثقل ميزانهم بالحسنات. والاخوات كذلك، صلى الله عز وجل ان يبارك فيهن. اللهم يا رب بارك فيهم وفي احوالهم وفي كل حركاتهم وسكناتهم. اللهم يا رب بارك في اولادهم، اللهم يا رب احفظهم بما حفظت به ذكر الحكيم. اللهم يا رب كن لهن وليا ونصيرا ومعينا وظهيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، واستغفرك واتوب اليك. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.